باشا فاميلي معانا دوم، خالد وعمرو ديال نجوم، نضحك نلعب وغني كمان مع العيلة يا سلام. خالد الشجاع، عمر الذكي، وديالا دايما. يلا. يلا جاهزين؟ يلا لما تقلنا هيك يعني هيك. يلا اتركوا بطلت تلعب. شفتي بس كلها. استنى، بسم الله. يلا 1 2. السلام عليكم، معكم عمر خالد وأنا. شبك هيك كأنك نسيان الأسماء يا زلمة؟ شبك كأنك نسيان الأسماء؟ احكي منيح. السلام عليكم، معكم عمر يالا خالد، رجعت لكم بمقطع جديد. اليوم يا جماعة حنعمل تحدي. شوي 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 شباب. اليوم حنعمل تحدي ايد بدون ايد. احكي شوي شوي. ايد بدون ايد يا جماعة. هدول لازم ايد ايدين. اذا حدا طيب خلص. قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا شبك تحطوا رجعت. ليه خالد؟ ماما اسألكوا يلا بسرعة. يلا يلا لو مثل هيك ماشي. السلام عليكم، معكم عمر. لك زبط المقدمة. لك طلع اصلا نسي اخته. عن جد. أنا اسمي ديالا، أنا اسمي خالد. انا عم بقول لا والله نسان. لك احكي احكي شوي شوي، مو عن جد. عن جد كان داخل سباق شرطة. السلام عليكم، معكم يا الله ما عرفت احكي. عن جد شباك. شو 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 يا عمر؟ معك اليوم. شو؟ هسه بيقول لي شو؟ السلام عليكم، قول السلام عليكم. مرحبا جايز. هيك. مرحبا، كيفكن؟ يا انت في شيء من مخك؟ مرحبا. شيء. عن جد شباك، شو صاير معك يا عم اليوم؟ السؤال. مرحبا، والله كيفكن؟ بالعادة بتكون عارف تعمل شباك. مرحبا هيك، مرحبا كيفكم؟ ما هيك. شوي شوي. السلام، مرحبا، كيفكن؟ صح؟ يا لك لا تعمل. خلص يلا قول بلش لنشوف، خليك. مرحبا، كيفكن؟ يلا. مرحبا، كيفكن؟ اليوم مالك هيك؟ عن جد عامل بينه. لا خلص. ما عم نمزح. ما اسألك. يلا يلا 1 2 3. بتضل تحرك المايك. إيه. طلع كيف عملوا؟ اصلا ما تحرك المايك انت، ما تلعب فيه، اتركه. طب شو والله مش بعرف. يلا احكي لنشوف يلا. يلا خلاص مقدم خلاص سنة. شو بدك؟ مرحبا، كيفكن؟ يا عمر بلش بدنا نبلش. خلص شكله خالد هو اللي بده يعمل صاير. يلا. ما بعرف شو صاير ف خلص يلا خلص خلص خلص. شو بدي اقول؟ شو بدي اقول؟ يلا احكولي. احكي هيك مثل دائما يا زلمه، شو بدك؟ مرحبا، ما عمل مرحبا، ما هيك عمل مرحبا. هيك مرحبا كيفكم هيك. يلا خلينا هيك مرحبا. مثل مرحبا، كيفكن؟ اليوم ما هيك ما يا الله يا بابا شو عم يعمل؟ شو عم يعمل يا زلمه؟ انت اللي عم تعمل، هو ما عم يعمل شيء. يا بابا خلص ما في. شو ما يلا بدك، شو ما بدك، شو على كيفك؟ شو بدي اعمل؟ شو بدي اعمل؟ شو بدي اعمل؟ احكولي. عادي احكي كيف. عادي مرحبا كيفكم؟ بابا كان كيف؟ مرحبا. خلينا نشوف ابداعات. يلا يلا. تفضل. استنى قبل طفي الفيديو. يلا طفيته. هيك يعني. السلام عليكم، معكم. لك شبك مو هيك. عن جد شو انت عم تعمل؟ السلام عليكم، شو عم تعمل حلقة على شو اسمه، شو ازيكم اسمه يا هذا؟ شباب؟ شو اسمه هذا؟ Spider. Spider Gamer. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بدنا نلعب Fortnite. شو مالك؟ مرحبا، خمسة. يلا. استنى قبل يلا بلش. يلا يا زلمة. السلام، مرحبا، كيفكن؟ اليوم حنعمل تحدي ايد بدون ايد. انا ما بعرف اصور معك واحد بطل يعرف. يا بابا. انت اللي ما عم تعرف تعمل شيء يا زلمة شباب. عم بعمل مثل ما عم بعمل. بيعمل مثل ما بيعمل هو مدري كيف عن جد اليوم. انت عن جد ليش هيك عم تعمل؟ ليش هيك عم تترقص يا زلمة؟ خلص اسكتنا نبلش يلا. خلص خالد اسكت خلص لو سمحت خليني بدي بلش يلا بقى بدنا نخلص. يلا خلصونا بسرعة. طب هلا بكا كيف هلا بيطلع حمر لا هون؟ ما بيطلع احمر، بيطلع احمر. استنى يلا هي خلاه يشد حاله عشان يطلع انا البندورة خلص. الحمراء. خلص خلص. خلص. بعمل هيك هيك. طب بابا اعمل كيف ما بدك، خلينا نشوف. انت اعمل بدك اياه خلينا نشوف. يلا هاي اخر وحدة. اخر مرة يلا خلينا. شبه البس بابا لو كيف، لو كيف. احكي لي يا بابا كيف. فرقت على فكرة. احكي لي كيف. عادي مثل دايما كيف تعمل دايما وبمشي الحال. طب فرجيني يعني. مرحبا كيفكم هيك. مرحبا كيفكم. بس هيك يكون متحمس ماهر. مرحبا كيفكم صح؟ يلا. واحد اثنين ثلاثة. مرحبا كيفكم اليوم. طلع. يا الله لا شو يا كان زلمة، كل ما شو كل هيك وسط. يا بابا صفن بطل نسي. شو هذا مطلع فيها. نسي اسمها لاخته. مرحبا كيفكم. يا بابا شو عم تعمل يا خالد؟ مرحبا كيفكم صح كيف؟ خلص بقى يا خالد، خلص يا خالد. يلا استنى. خالد. مرحبا كيفكم معكم. طلع نسي اخت لك يا زلمة يلا. اسمي ديالا مشان اقسم بالله الناس ما يعني ما انا ديالا. يلا. السلام عليكم. اخر مرة يلا. واحد اثنين. السلام عليكم. مرحبا كيفكم. ليك طلع يلا. وبعدين معك يا زلمة. ايه طب شو بدي احكي لما اقول ديالا؟ احكي. شو بدك تحكي؟ طب شو بدك تحكي يعني؟ خلص ما بقى بدنا نصور، قوم عن جد ما بقى بدي. لك خلا ما مدري بعدين معه هذا الصبي بعدين. يا بابا بابا ما لسه بيبكي، لسه بيصرخ وبيبكي. يا الله لسه بيصرخ وبيبكي. بضحك. شو عم تبكي؟ شو عم تصور؟ فيديو عم يطلع بابا شو كيف عن جد كيف طلعت الهاي؟ كيف شو اسمه؟ يا عمر شو بدك؟ يا بابا السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هيك طلع. بدنا نعمل شيء تاني بس لازم نروح نحط له المايك. انت روح خلي المايك معك وروح لهن. ماشي. يا شو بقى؟ معلش نحن اصلا بدنا نعمل له هيك نستفزه. بكاكي. طلع. طبعا طلعوا راح عم يبكي عند امه، كشفت له امه المقلب، طلع حكت له شو عم نعمل فيه. طلعوا صارت ديالا هي اللي عم تبكي، صار دور ديالا. طلعوا هذا صار مبسوط هلا عمر، ديالا زعلانة. خلص ما تبكي بابا، ما تبكي. ما في شيء عادي، انا ما في شيء. ما بصير نعمل هذا المقلب. هات هاتوا للمايك، هات. خلص يلا خلونا ننهي المقلب احسن شيء. يلا قولوا bye للكاميرا، bye bye. تعالوا لهون قدام، bye bye. ان شاء الله ليكو يكون المقلب مطول. ان شاء الله يكون المقلب مطول. ما لحقنا، ما بنعرف. الماما اللي حكت له انه مزح شافته عم يبكي. تعال خالد اشرح لنا شو صار، تعال. خلص تعال. تعال احكي لي شو اللي صار، تعال هون احكي لي، يلا احكي لي شو صار. أنا داخل عم ببكي على الغرفة، فجأة ماما قالت لي بيكونوا مسميين الحلقة إنه استزفاء استزفاء استفزاز عمر. استفزاز عمر. وأنا عم أقول ليش هيك عم يستفزوني؟ عم أقول مرحبا كيفكم، معكم عمر خالد ديالا، رجعت لكم بمقطع جديد. اليوم يا جماعة نعمل إيد بدون إيد. طبعا نحن كنا ناويين لسه كتير أشياء نعمل فيه، بس الله يسامحها أمه ما قدرت تتحمل تشوف دموعه، قال بركي انجلط الصبي. فكر فكر شو والله كنا بدنا نعمل كتير أشياء فيك اليوم، ما بس هي. والله من مامي عمي عمي. لك حتى هو كمان زعل، زعل عشان الفيديو. يلا bye. باشا family معانا دوم، خالد وعمرو وديالا نجوم، نضحك نلعب وغني كمان مع العيلة يا سلام. خالد.